يا ابو زعتر يا اخوي، انت مكانك دائما فوق الراس. كفو منك. وقراراتك كلها صحيحه، بس هالمرة يا ابو زعتر القرار اللي اتخذته غلط. شلون؟ تعلم من الغلط؟ اسمح لي يا ابو زعتر. ما اسمح لك. اسمع، هذا حلال يتامى يا ابو زعتر. ما لك. ويعثر، والله يعثر. انت اخوي الصغير، ما تعلمني الصح انت والغلط. مكانك فوق راسي وتدوس أنت علي، تدوس علي، بس هذا حلال يتامى يا اخوي. لك بعد لا اوقف عليك ولا توقف علي ولا طب بيتك ولا طب بيتي، ما تدنى لي. حسبي الله. فهمت لو لا؟ حسبي الله. يلا يا زعتر امشي. يتك لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله. الله عقيل بويه، تعال تعال بوي، عندي وياك موضوع، تعال يلا. تعال هنا. ايتك. تعال بويا، تعال تعال تعال، اقعد اقعد هنا عقيل. بويا عقيل. قول بوي. جدك الله يرحمه اللي هو ابوي كانوا اذا يتعاركون.